عنا اسم كلارا، كلاريس، كلير، كلارابيل، كيارا، من اصل لاتيني كلهم. عنا اسامي ايميل، ايميلي، ايميليا. عنا اسم سابين، سابينا. كلود اسم، اسم ديانا، من اسم فيفيان، من اصل اسم سيرج، اسم ليتيسيا، من اسم فاليريا، اسم بياتريس. عنا اسم فيوليت. مرحبا عن جديد على قناتي، اسمي باتريك خوري، وبهالفيديو رح نحكي عن الاسامي اللبنانية ذات اصول لاتينية. سبق وعملت فيديو عن الأسماء اللبنانية ذات أصول يونانية، فإذا حابين تحضروه ما قلكن غير تكبسوا على الرابط فوق. معظم الأسماء اللي رح أدرجها وفسر معناها اليوم بيعود أصلا للفترة الرومانية، مع تحديث لبعض الأسماء القديمة جراء تأثير العديد من اللغات والثقافات عليها، خاصة اللغتين الفرنسية والإيطالية. رح يكون فيديو شوي طويل بس ما تعتلوا هم، فيكن تختاروا الاسم اللي بدكن ياه، أنا مقسم الأسماء لأجزاء إذا حابين تشوفوا أسامي معينة بتهمكن. يلا خلينا نبدأ مع اسم مارك، مارسيل، مارسيلا، كلها أسامي مشتقة من ماركوس، ولهالاسم معنى ذو شقين، أول مكرس لإله المريخ أو محارب. البعض الآخر بيعتبر أنه الاسم جاي من كلمة ماس باللاتينة واللي بتعني رجولة أو شجاع أو ذكر، مع إبقاء الاسم بفلك قريب من إله الحرب القديم، على الرغم من أنه طبيعة هيدا الإله مش مبنية على الدمار. اسم فاليريا من أصل لاتيني ومشتق من الكلمة اللاتينية واليري واللي بتعني القوة أو الصحة الجيدة. كان فاليريا اسم شائع بروما القديمة، وغالبا كانت تمنح للفتيات المولودات بأسر نبيلة. الاسم فيكتور أو فيكتوريا من أصل لاتيني وبيعني الفاتح أو المنتصر، وهي مشتقة من الكلمة اللاتينية ويكتور واللي بتعني الفائز. كان الاسم شائع بروما القديمة وصار شائع أكثر بالثقافات المسيحية بسبب ارتباطه بالقديس فيكتور من مارسيليا، شهيد القرن الثالث اللي تم تبجيله كقديس مسيحي. اسم سيلفيا من أصل لاتيني وبيعني من الغابة أو الغابة، مشتق من الكلمة اللاتينية سيلوا واللي بتعني الغابة. بالأساطير الرومانية كانت سيلفيا والدة التوأم رومولوس وريموس يلي أسسوا روما. أسامي بتملك نفس الجزر هي سيلفي، سيلفا، سيلفيانا، سيلفانا إلى آخره. اسم كامي من أصل فرنسي ومشتق من الاسم اللاتيني كاميلا واللي بيعني الشخص اللي بيساعد بالاحتفالات أو الطقوس الدينية، عادة بكنائس أو بمؤسسة دينية أخرى. بالأساطير الرومانية القديمة كانت كاميلا فتاة محاربة وابنة الملك ميتابوس. صار الاسم شائع بفرنسا بالقرن التاسع عشر ولا يزال شائع الاستخدام حتى اليوم. اسم موريس مشتق من الاسم اللاتيني موريتيوس واللي بيعني ذو البشرة الداكنة أو المغاربي، The Moorish باللغة الإنجليزية، وبينتموا لمجموعة المسلمين من شمال أفريقيا اللي حكموا إسبانيا من السنة 711 للسنة 1492 بعد الميلاد. كان الاسم شائع للأشخاص المنحدرين من أصل شمال أفريقي وخاصة بالإمبراطورية الرومانية. جاي اسم لونا من الكلمة اللاتينية اللي بتعني القمر، تم استخدامه كاسم للفتيات لاسيما بالبلدان الناطية بالإسبانية والإيطالية. بالأساطير الرومانية القديمة كانت لونا إلهة القمر، وغالبا ما تصور وهي عم بتقود عربة بيضاء بسماء الليل، كما ارتبط الاسم كمان بالصفات الأنثوية اللطيفة للقمر مثل الجمال والنعمة والغموض. عنا أسامي إيميل، إيميلي، إيميليا، أميلي، أميليا، هن كلها أسامي من أصل لاتيني مشتقين الاسم اللاتيني أيميليوس اللي بيعني المنافس. شاع الاسم بالقرن الثامن عشر من قبل الفيلسوف الفرنسي جان جاك روسو اللي كتب رواية بعنوان إيميل ودو ليدوكاسيون، حول التعليم المثالي لصبي اسمه إيميل، واللي نشر بعام 1762. أصبحت الرواية مشهورة ومؤثرة وساعدت على نشر الاسم مش بس بفرنسا ولكن كمان بأجزاء أخرى من أوروبا وخارجها. اسم بياتريس من أصل لاتيني من اسم بياتريكس اللي بيعني هي التي تجعل السعادة أو المباركة، وهي مشتقة من الكلمة اللاتينية بياتوس اللي بتعني مبارك أو سعيد. عنا اسم لوسيان اللي بيعود لأصول لاتينية، وهو مشتق من اسم لوكيوس واللي بيعني الضوء أو الإضاءة. كان اسم شائع بروما القديمة وقد استخدم بأشكال مختلفة عبر التاريخ وعبر العديد من الثقافات. اسم لوكا، لوسي،
لوتشيا، لوتشانو، لوتشانا، لوسيندا، ممكن تكون اختلافات لاسم لوسيان. اسم دومينيك مشتق من الاسم اللاتيني دومينيكوس واللي بتعني السيد. تم استخدام اسم دومينيك لأول مرة بفرنسا بالعصور الوسطى كاسم مذكر، ولكنه صار فيما بعد أكثر شيوعاً كاسم أنثوي. اسم ريمي مشتق من الاسم الفرنسي القديم اللي بدوره جاي من الاسم اللاتيني ريميجيوس واللي مشتق من الكلمة ريميجيس واللي بتعني الشخص الذي يجدف أو الجداف. يرتبط اسم ريمي بصفات مثل الذكاء والإبداع والإرادة القوية، وقد تم استخدامه بالأدب والثقافة الشعبية مثل شخصية ريمي الفأر بفيلم بيكسار بعنوان راتاتوي. جاي اسم روزي من الكلمة اللاتينية روزا واللي بتعني زهرة الورد. تم تقدير زهرة الورد لجمالها وريحتها من العصور القديمة وأصبحت رمز للحب والعاطفة والتفاني، كما تم استخدام الوردة بالأدب والشعر كرمز للجمال والحب والرومانسية. اختلافات لهيدا الاسم، لهيدا الاسم ممكن تكون روز، روزين، روزالي، روزا، وروزيت. اسم سيزار أو قيصر من أصل لاتيني ومشتق من اسم العائلة الروماني قيصر واللي اشتهر فيه الجنرال الروماني ورجل الدولة والديكتاتور يوليوس قيصر اللي لعب دور محوري بتاريخ روما القديم. معنى الاسم غير مؤكد، ولكن يعتقد أنه مشتق من الكلمة اللاتينية كايساريس بمعنى الشعر أو كايسيوس بمعنى أزرق رمادي. يعتقد أنه حامل الاسم الأصلي ربما كان عنده شعر كثيف مجعد أو عيون زرقاء رمادية. عنا اسم كلارا، كلاريس، كلير، كلارابيل، كيارا، من أصل لاتيني كلهم مشتقين من صفة كلاروس اللي بتعني واضح، مشرق أو معروف. اسم فيليكس من أصل لاتيني وبيعني سعيد أو محظوظ. بروما القديمة غالباً ما كان الاسم فيليكس يطلق على أطفال المولودين بأسر كانت تأمل بمستقبل مزدهر وناجح. عنا اسم فيوليت، جاي اسم فيوليت من الفرنسية وبيعني زهرة البنفسج. سميت الزهرة نفسها على اسم الكلمة اللاتينية فيولا واللي بتعني اللون البنفسجي أو الأرجواني. تم استخدام الاسم فيوليت كاسم معطى من بداية القرن التاسع عشر وازدادت شعبيته بالسنوات الأخيرة. غالباً ما يرتبط باللون الأرجواني اللي هو رمز للإبداع والروحانية والملوك. عنا اسم فانسون، جاي اسم فانسون من وينكانتيوس واللي بيعني الفاتح بمعنى the conqueror أو السائد، مشتق من الفعل اللاتيني وينكره واللي بيعني أن ينتصر. كان الاسم شائع بين المسيحيين الأوائل وشاع القديس فانسون من ساراغوسا أو ثراغوثا وهو شهيد من القرن الرابع الميلادي. اسم لورا عنده جذور لاتينية وبيعني شجرة الغار أو المنتصرة. قديما كانت شجرة الغار تستخدم بصنع أكاليل الزهور اللي كانت تمنح للأبطال بمختلف السباقات بما في ذلك ألعاب الأولمبية، وهيدا سبب ارتباط اسم لورا بالنصر والنجاح. أسامي بتشارك نفس الجذر ممكن تكون لوغان، لور، لارا، ولاريسا. اسم ليليان مشتق من الاسم الفرنسي ليليان واللي يعد بحد ذاته نوع مختلف من اسم ليلي. اسم ليلي جاي من الكلمة اللاتينية ليليوم واللي بتعني زهرة الزنبق. غالبا ما ترتبط زهرة الزنبق بالنقاء والبراءة والجمال، وقد استخدمت كرمز لهيدي الصفات عبر التاريخ. اسم جوليا من أصل لاتيني ومشتق من اسم يوليوس وهو اسم عائلة روماني. يعتقد انه اسم يوليوس كان يعني بالأصل شاب أو ذو لحية ناعمة، وكان اسم شائع بين الأرستقراطية الرومانية القديمة. كانت جوليا أيضاً اسم شائع بروما القديمة وكان اسم للعديد من النساء البارزات بالتاريخ بما في ذلك ابنة يوليوس كايسر يوليا كايسر والإمبراطورة الرومانية يوليا دومنا. استمر استخدام الاسم عبر التاريخ ولا يزال اسم شائع اليوم بأنحاء كتير من العالم. أسامي جولي، جول، جولييت، جوليانا، جوليان تحمل كلها نفس الجذر. اسم باتريك من أصل إيرلندي وجاي من الاسم الإيرلندي بادرايغ اللي بيعني نبيل أو أريستقراطي، وهو الاسم اللي أطلق على أتباع القديس باتريك شفيع إيرلندا. كان القديس باتريك مبشر مسيحي بالقرن الخامس وينسب لإله الفضل بتحويل إيرلندا للمسيحية. باتريس وباتريسيا هي كلها اختلافات لهيدا الاسم. اسم فرانسيس من أصل لاتيني مشتق من اسم فرانكيسيوس
أو فرانكيسيكوس واللي بيعني الفرنسي أو الرجل الحر. يعتقد أنه الاسم بيشير بالأصل لشخص من فرنسا أو شخص من أصل فرنسي. أصبح الاسم شائع بالعالم المسيحي بسبب القديس فرانسيس الأسيزي، وهو راهب إيطالي أسس الرهبنة الفرانسيسكانية بالقرن الثالث عشر. اشتهر القديس فرانسيس بحبه للطبيعة والحيوانات وتكريسه للفقر، ويعتبر من أكثر الشخصيات الدينية احتراماً بالتاريخ. أسامي تانية ممكن تكون فرانشيسكو، فرانشيسكا، فرانشيسكو، فرانسيسكو إلى آخره. اسم أوريلي هو اسم فرنسي مشتق من اللاتيني أوريليوس بمعنى اللون الذهبي. صار الاسم شائع بفرنسا خلال القرن التاسع عشر، ومن وقتها صار اسم محبوب بالعالم الناطق بالفرنسية. اسم ماكسيم عنده أصل لاتيني، وهو مشتق من اسم ماكسيموس واللي بيعني الأكبر أو الأعظم باللاتينية. كان الاسم شائع بروما القديمة كعنوان للقادة العسكريين والأباطرة. سمعين قبل بيووي أوبتيمو ماكسيمو إليوبوليتانو اللي معروف أكتر باسم الإله جوبيتر، اللي تم تكريس معبد لإله ببعلبك بالقرن الأول الميلادي ومعابد تانية بإيطاليا وبلاد تانية. عنا اسم سابين، سابينا من أصل لاتيني ومشتق من السابينس، وهي قبيلة إيطالية قديمة عاشت بوسط إيطاليا. يعتقد أنه الاسم بيعني بالأصل أفراد قبيلة سابين، واستخدم لاحقاً كاسم للفتيات. وفقاً للأسطورة عرفوا السابين بشجاعتهم خاصة خلال خوضهم للمعارك. أشهر قصة لقبيلة سابين هي اختصاب نساء السابين، حيث قام الرجال الرومان باختطاف نساء السابين لضمان بقاء مدينتهم الجديدة. اسم فالنتينا من أصل لاتيني مشتق من كلمة والنس واللي بتعني قوي أو بصحة جيدة. هو الشكل الأنثوي لاسم فالنتين، ويلي كان اسم شائع بروما القديمة، وكان يطلق بالأصل على الأطفال اللي ولدوا بيوم عيد القديس فالنتين، غالبا ما يرتبط بصفات مثل الجمال والقوة والنعمة. اسم بريسيلا من أصل لاتيني وبيعني القديم أو الجليل، وهي مشتقة من الكلمة اللاتينية بريسكوس اللي بتعني قديم. بالعصور الرومانية القديمة كان الاسم شائع بين النساء ذوات المكان الاجتماعي العالي. اسم سيسيليا من أصل لاتيني ومشتق من اسم العائلة الروماني كايكيليوس واللي بيعني أعمى باللاتينية. صار الاسم شائع بالعالم المسيحي بسبب القديسة كيكياليا، شهيدة القرن الثاني وشفيعة الموسيقى. أسامي تانية ممكن تكون سيسيل، سيليا وحتى شيلا. كلود اسم فرنسي مشتق من الاسم اللاتيني كلاوديوس، وهو نفسه مشتق من كلاوديكاتيو واللي بتعني الشخص ذو الإرادة القوية. كلودين، كلوديا وكلوديت هي كلها اختلافات لاسم كلود. اسم بول مشتق من اسم العائلة الروماني باولوس واللي بيعني صغير أو متواضع باللاتينية. كان اسم شائع بروما القديمة وانتشر بين المسيحيين بعد اعتناق الرسول شاول الطرطوسي للمسيحية، اللي صار يعرف باسم القديس بولس. بولا، بولات، بولين، بولينا كلها عندها نفس الجذر الاشتقاقي. عنا اسم ناتالي وهو مشتق من الاسم اللاتيني ناتاليا واللي جاي من الكلمة اللاتينية ناتاليس اللي بتعني المرتبط بالولادة. تم اعطاء الاسم تقليديا للفتيات المولودات بيوم عيد الميلاد. ناتالي بتعني المولود بعيد الميلاد باللاتينية. اسم ناتاشا هو البديل السلافي. اسم أرسولا أو إرسولا من أصل لاتيني بيعني أنثى الدب الصغير، مشتق من كلمة لاتينية أرسوس واللي بتعني الدب. بروما القديمة كان الدب رمز للقوة والشجاعة، وغالبا ما كان يطلق على الفتيات اسم أرسولا كطريقة للتمني لألون هيدي الصفات. أصبح الاسم شائع بالعصور الوسطى، وساعدت القديسة أرسولا وهي شهيدة مسيحية من القرن الرابع على نشره على نطاق أوسع. اسم مونيكا ومونيك أسامي مشتقة من الاسم اليوناني القديم مونيكا واللي بتعني المستشار. يعتقد كمان أنه عنده جذور بالكلمة اللاتينية مونيري واللي بتعني أنه ينصح الواحد أو يحذر. اسم ستيلا، استيل، اسم استيل من أصل فرنسي ومشتق من كلمة لاتينية ستيلا واللي بتعني نجمة. تم استخدامه لأول مرة كاسم معطى بالقرن التاسع عشر، وأصبح شائع بفرنسا وأجزاء أخرى بالعالم. الاسم عنده صوت رومانسي وأناقة تتناسب مع معنى، فغالبا ما ترتبط النجوم بالجمال والغموض والعجب. اسم إمي مشتق من الاسم الفرنسي إمي واللي بيعني المحبوب، وهو الشكل الأنثوي لاسم إمي واللي جاي من الكلمة اللاتينية أماتوس واللي بتعني الحبيب أو المحبوب. عنا اسم مارتين
وهو بديل لاسم مارتان المشتق من الاسم اللاتيني مارتينوس بمعنى المريخ إله الحرب الروماني. كان اسم مارتينوس اسم شائع بروما القديمة يمنح لأولئك الذين فرجوا الشجاعة بالمعركة، وانتشر بالنهاية بجميع أنحاء أوروبا خلال العصور الوسطى. اسم أوليفيا من أصل لاتيني وهو مشتق من كلمة أوليويا واللي بتعني زيتون. كانت شجرة الزيتون رمز للسلام والازدهار بالعصور القديمة، وأصبح اسم أوليفيا مرتبط كمان بهيدي الصفات. عنا اسم أورور، يعود أصل اسم أورور للغة الفرنسية وهو مشتق من الكلمة اللاتينية أورورا واللي بتعني الفجر. بالأساطير الرومانية كانت أورورا إلهة الفجر اللي كانت تستيقظ وتشرق تتولد يوم جديد. عنا هلأ اسم لوران أو لورانس ولورنسو، مشتقين من الاسم الروماني لورنتيوس. كانت لورنتوم مدينة قديمة بلاتيوم بإيطاليا والمعروف اليوم بمدينة لاتسيو. شاع الاسم من قبل القديس لورانس شهيد القرن الثالث وأحد الشمامسة السبعة بالكنيسة المسيحية المبكرة. اشتهر القديس لورانس بكرمه وقدرته على توزيع ثروة الكنيسة على الفقراء. اسم فيرونيكا من أصل لاتيني ومشتق من اسم ويرا واللي بتعني الحقيقة. فيرونيكا اسم عنده جذور بالتقاليد المسيحية وهو مرتبط بقصة أسطورية لامرأة مسحت وجه يسوع المسيح وهو حامل صليبه إلى الجلجلة. وفقا للقصة أصبح القماش اللي استخدمته لمسح وجهه مطبوع بصورة وجهه وصار معروف مع الوقت باسم حجاب فيرونيكا. ميرابيل اسم فتاة من أصل لاتيني وهي مشتقة من الكلمة اللاتينية ميرابيليس وبتعني الرائع أو الروعة. خلال العصور الوسطى كان ميرابيل اسم شائع الاستخدام لكلا الجنسين قبل ما يكتسب شهرة كاسم فتاة. ميرالا وميرا ممكن تكون اختلافات لاسم ميرابيل. اسم ديانا من أصل روماني ومشتق من الاسم اللاتيني ديفيانا وهو الشكل المؤنث للاسم ديفيوس بمعنى إلهة أو سماوي. كانت ديانا هي الإلهة الرومانية للصيد والقمر والولادة، وكانت غالبا مرتبطة بالحيوانات البرية والعذرية. اسم بيرلا مشتق من الكلمة اللاتينية بيرلا واللي بتعني لؤلؤة. اللآلئ هي حجار كريمة باهظة الثمن بتتشكل داخل قشرة بعض الرخويات مثل المحار مثلا نتيجة لتهيجها. غالبا ما يرتبط الاسم بالجمال والنقاء والندرة، الشيء اللي بيعكس صفات الأحجار الكريمة. اسم فيفيان من أصل فرنسي مشتق من الاسم اللاتيني فيفيانوس واللي بيعني مليئة بالحياة أو حية. بأسطورة آرثر كانت فيفيان سيدة البحيرة اللي أعطت السيف إكسكاليبور للملك آرثر. اسم أنتوني، أنتونيا، أنتونيو، أنتونيوس، أنتون، أنتوان، تانوس، تانيوس، تانوس، توني، تونيا، أنتوانات إلى آخره، كلهم من أصل لاتيني مشتقين من اسم العائلة الروماني أنتونيوس. معنى الاسم مش واضح تماما، ولكن يعتقد أنه مرتبط بالكلمة اللاتينية أنتوس بمعنى شيء لا يقدر بثمن. المعنى الآخر المحتمل هو الجدير بالثناء. شاع الاسم من قبل القديس أنطونيوس من بادوفا وهو راهب برتغالي فرانسيسكاني من القرن الثالث عشر معروف بوعظه ومعجزاته، وقد استخدم بشكل شائع بالبلدان الناطقة باللغة الإنجليزية من العصور الوسطى. جاي اسم مينيرفا من الأساطير الرومانية، حيث كانت مينيرفا إلهة الحكمة والاستراتيجية والفن والحرف اليدوية. كانت تعتبر كمان حامية روما. بتعود جذور اسم مارينا للغة اللاتينية وبتعني البحر أو الانتماء إلى البحر، وهي مشتقة من الكلمة اللاتينية مارينوس واللي بتعني البحر. يطلق اسم مارينا تقليديا على الفتيات المولودات بالقرب من البحر أو للعائلات اللي شاركت بالنشاطات البحرية. عنا اختلافات كتيرة لهالاسم ومنهم ماريان، ماريانا ومارينيلا. اسم أدريانا من أصل لاتيني ومشتق من اسم أدريانوس اللي بيعني من هادريا. أدريا بلدة بشمال إيطاليا سميت على اسم البحر الأدرياتيكة اللي بحدها. كان اسم أدريانوس اسم عائلة روماني شائع، وكان أيضا اسم للعديد من الأباطرة الرومان بما في ذلك أدريان. اسم أريان، أريانا وأدريان أسامي مرتبطة كلها باسم أدريانا. اسم بيا أو بيو من أصل إيطالي ولاتيني. بإيطاليا بتعني كلمة بيو تائه أو متدين مثل الكاهن الإيطالي الشهير المسمى بادري بيو.
أو الأب التقي، بينما باللاتينية بتعني بكل بساطة لطيف. عنا اسم أماندا، اشتق اسم أماندا من الكلمة اللاتينية أماندا واللي بتعني محبوب أو جدير بالحب. تم استخدامه لأول مرة كاسم للإناث بالقرن 17 وازدادت شعبيته بالقرنين 8 و 19. الاسمين ماندي وأنابيل مرتبطين ارتباط وثيق بهالاسم. وهلأ صار الوقت لنقطع اسم اللاتين المهم جدا وهو كوستانتين أو قسطنطين. اسم كوستانتين مشتق من الاسم اللاتيني كونستانتينوس واللي بيعني ثابت أو حازم، وهو كان اسم للعديد من الأباطرة الرومان بما في ذلك كوستانتين الكبير المعروف باعتناقه للمسيحية وتأسيس القسطنطينية أو اسطنبول الحديثة كعاصمة للإمبراطورية البيزنطية. عنا اسم غلوريا، اسم غلوريا من أصل لاتيني وبيعني المجد أو الشهرة، جاي من الكلمة اللاتينية غلوريا اللي كانت تستخدم بروما القديمة كاسم مؤنث وكمان ككلمة لتمثيل مفهوم الشهرة، غالباً ما تعطى للفتيات المولودات خلال موسم الميلاد، حيث أنه العبارة اللاتينية غلوريا إنك تشيلسيز ديو المجد لله في الأعالي جزء من قصة عيد الميلاد. اسم ليتيسيا من أصل لاتيني وبيعني السعادة أو الفرح، مشتق من الكلمة اللاتينية لايتيتيا واللي عندها نفس المعنى. الصفات هي لايتوس اللي بتعني سعيد ولايتا اللي بتعني سعيدة. اسم سيرج من أصل فرنسي مشتق من الاسم اللاتيني سيرجيوس واللي بتعني الخادم. كان الاسم مستخدم من العصور القديمة وشاعوا العديد من القديسين والشهداء اللي حملوا الاسم بالعصر المسيحي المبكر، على سبيل المثال القديسين الشهيدين سيرجيوس وباخوس المبجلين بالكنيستين الأرثوذكسية والكاثوليكية. كارين هو اسم لاتيني مؤنث بيعني الحبيب، يوجد بقلب الكلمة اللاتينية كارا واللي بتعني العزيز. اختلافات لهالاسم هي كارينا، كارين وكورين. جاستن وجوستينا من أصل لاتيني ومشتق من الاسم يوستينوس اللي بدوره مشتق من الكلمة اللاتينية يوستوس واللي بتعني العادل أو المستقيم. كان اسم شائع بين المسيحيين والقديسين الأوائل بما في ذلك القديس يوستينوس الشهيد اللي كان مدافع وفيلسوف مسيحي مبكر. عنا اسم بلانكا، بيشتق اسم بلانكا من الكلمة الإسبانية بلانكو واللي بتعني الأبيض. هو اسم شائع بالبلدان الناطية بالإسبانية والمناطق الأخرى المتأثرة بالثقافة الإسبانية. ممكن استبدال اسم بلانكا أيضا باسم بيانكا باللغة الإيطالية أو بلانش بالفرنسية، واثنيناتهم بيعنوا أبيض. الاسم روني هو اسم مذكر من أصل فرنسي وهو مشتق من الاسم اللاتيني المتأخر ريناتوس واللي بيعني الولادة من جديد أو المولود من جديد. شاع الاسم بالعصور الوسطى من خلال الإيمان المسيحي بالبعث الروحي كما حملوا العديد من القديسين. عنا اسم باسكال، بيشتق الاسم من الاسم اللاتيني باسكاليس واللي بيعني المرتبط بعيد الفصح. بالنهاية الاسم مشتق من الكلمة العبرية بيسخ واللي بتعني عيد الفصح. أصبح الاسم شائع بالعالم المسيحي بسبب ارتباطه بعيد الفصح اللي بيحيي ذكرى قيامة يسوع المسيح. تم إعطاء الاسم أيضا للأطفال اللي ولدوا خلال موسم عيد الفصح كطريقة للاحتفال بالعطلة. اسم بالوما من أصل إسباني وبيعني الحمامة، مشتق من الكلمة اللاتينية بالوما واللي بتعني أيضا حمامة. غالبا ما يرتبط اسم بالوما بالسلام والحب والنقاء بسبب رمزية الحمائم بمختلف الثقافات والأديان. الاسم الإيطالي روميو مشتق من الكلمة اللاتينية المتأخرة روميوس واللي بتعني حاج إلى روما، وهي أيضا شخصية شكسبيرية مشهورة عرفت بمسرحية روميو وجولييت. ومنوصل لآخر اسم معنا بهالفيديو هو اسم روزير. اسم روزير من أصل فرنسي ومشتق من الكلمة اللاتينية روساريوم واللي بتعني حديقة الورد أو إكليل من الورد. غالباً ما يرتبط الاسم بالتكريس الكاثوليكي للمسبحة الوردية واللي بيتضمن تلاوة الصلوات أثناء التأمل بحياة يسوع المسيح. وهيك بكون وصلت لنهاية الفيديو. إذا عجبكم اعملوا لايك، سبسكرايب، شاركوا مع أصحابكم
اللي معقول كمان يكونوا مهتمين فيه. وإذا عندكم كمان أسامي لاتينية بتعرفوها وما ذكرتها بهيدا الفيديو كمان عملوا معروف كتبونا إياهم كلهم بالكومنت بوكس. وإذا عندكم أي سؤال مثل العادة كمان اكتبوا لي إياهم. ويلا بشوفكم بفيديو جديد ومع السلامة.